من هو الفنان الذي قام بدور شادي في مسلسل ريفو بطولة ملك الحسيني، تامر هاشم، سارة عبد الرحمن؟ ويجز. ويجز دي الحقيقة بالنسبة لي إجابة عجيبة، مش مضحكة حتى، دي عجيبة. ويجز مش موجود في المسلسل خالص. في إجابة؟ أمير عيد. الحمد لله على السلامة أمال طارق، سمعنا صوتك أخيرا. أمير عيد طبعا إجابة صحيحة. خمسة جوري المحلة، 110 ستيم كفر الشيخ، مازن وليد، اتفضل يا مازن.